راكي ما شاء الله. على بالك بلي الاحمر يطول في العمر. شحال بنينه، ولا جبت لي هادو كامل؟ انا كي شفت الدراري رايحين يبيعوا الحانوت تاعك، انا قلت لي بقاو تبيعيهم. وانا دوك نروح نوجد الماكلة ونعاود نولي. ها السكر فيها الجنجلان، la moutarde، la crème fraîche، الخل الابيض، الزيت، وبلا ما نساو الملح والفلفل الكحل. نحبك نحبك نحبك، نموت عليك. هذا انت اللي راك تهدر ولا الماكلة اللي تهدر فيك هكذا؟ انا اللي راني نهضر. صح. راني نهضر مع الماكلة. واش هاد الحس في الدروج؟ ما كان والو مولاي، البرنوس تاعي طاح برك. بالنص يدير كاع هاد الحس، علاه باش مخدوم؟ ماشي باش مخدوم مولاي، كي طاح البرنوس انا كنت فيه لداخل. الامبراطور جنكيز خان العظيم. هادي ما فكرناش فيها. ما جاتنيش في راسي يا مولاي. ولو كان تخمولها شوية، ماشي خليك لو كان تخبي هاد الذهب وهاد الحطه وتبان ملك فقير.